أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله هذا الفيديو يصيبكم بصحة جيدة. البنات ما تنساوش تصلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نقول لكم جمعه مباركة، تقبل الله منا ومنكم. البنات شوفوا جيتكم بقماش، شوفوا شريت قماشة تاع la fibrane، شوفوا la fibrane هذه شريت هذه وشريت، جيت ندير معكم الجباب البنات. نبداو بهذه، شوفوا شحال الشباب، 35,000 المتر، بصح الشباب البنات. شوفوا وهذا ثاني البنات شريتهم غير بسومه مليحة. شوفوا شليتهم قبل باه نشوف الا يشربوا ولا ما يشربش. هيا نروحو نخيطو هذه، نبداو بهذه البنات. هنايا انا شريت 2 مترات كامل، ديت منها العرض البنات، العرض ديت متر ونص، متر ونص عرض هذه. شوفوا راه على 2 ومن بعد رديتو على 4، متر ونص عرض، والطول عندي 180 متر، بصح نقص انا 180 ياس بزاف. راح ندير جبه double XL. شوفوا البنات صحاب المشاريع ولا اللي حبت تخيط جبه ليها ولا دخلوا تشوفوا الفيديو. نخيطوا جبه البنات بالصدريه، ندي 113 طول البنات، ندي 113 طول. هنا نروح نقطع هنا 113 طول، نقطع هنا، نقطع عشوائي البنات باش نحكم la ligne تاعي. هنا نقطع باش تجيني directe مع la ligne. هاهو 250 عرض البنات. حبيت الجبة تجي شوية عريضة. قماش شباب البنات، شوفوا شحال شباب هايل، لو يدير غير 35,000 المتر. شوفوا راني دايراتو على 2 البنات. هنايا ندي شوية نهبط parce que راح ندير صدريه. شوفوا نديرو على 2 ثم على 4 كامل كيما مضاري. نسوو القماش الجهة المغلوقه جهة اليمين والجهة المفتوحة جهة اليسار. نروح ندي حيدة الابط هي الاولى ومن بعد نروح للصدريه. حيدة الابط البنات شحال نهبط البنات، نهبط ب 11 سنتيمتر. هنا نقوس نقطع directe هذه الجهة تاع السفليه. هذه الجهة السفليه البنات، هذه نحطها بجهة. نروح للصدريه البنات. صدريه البنات ندي 50 ومن بعد نبدا نفصل. شوفوا ندير القماش تاعي على 2، ندير la doublure من هاد القماشه. شحال ندي قلنا ندو 50 كامل ونقطع 50 هنا ونقطع البنات. غسلوا هذه لا من قبل البنات، نشروها كي تنشف باش تبداو تفصلوا فيها، parce que تخافوا لو كان تشرب، بين نعرفوا la fibrane منين داك تشرب. شوفوا البنات راني دايرتها على 2، شوفوا راني دايرتها على 4، انا. Parce que علاه راني حندير لها la doublure. شوفوا الجهة المغلوقه والجهة المفتوحة. تحبي تدخلي لها galon، دخلي لها galon البنات كيما حبيتي انتي، واش حبيتي. نهبط بالصدريه تاعي البنات. شوفوا 18 البنات، شوفوا هنايا نروح نشكل دوران الرقبة. دوران الرقبة كم ناخذ نهبطها، نهبط لها نهبط ب10 البنات. شوفوا حبيتها مفتوحة من الامام، ندخل ب10، ندير الخط تاعي. والجهة تاع الخلف البنات نهبط ب6 برك. شوفوا الجهة تاع الخلف نهبط ب6، نروح ندير نهبط ب2 سنتيمتر وندير الخط تاعي تاع، ندير الخط تاعي تاع هذا كتفين، ندي 13 في الكتفين البنات. قلت لكم هذه double X. نهبط بالخياطه 13، نهبط هبطت ب 18 البنات. هنا نقطع البنات، ها هي المبتدئات. نروح نقطع هنا، نروح نطلع حردة الإبط الأولى. كما تعرفوني دايرة la doublure غير بنفس القماش. نروح نطلع ب2 سنتيمتر هنايا، نتبع الخط تاعي، نقطع الذراعي الكتفين عفوا. نروح تاع الخلف ومن بعد تاع الامام. الخلف نحيها، نروح لتاع الامام، نروح نزيد نهبط البنات في العنق، في الرقبة. شوفوا البنات هبطت في الرقبة نتاعي. ثاني راني دايرة doublure فيها، نخيط كامل الخياطة للداخل باش تجيني نقية. درت لها la doublure البنات. شوفوا البنات نحطوا الصدرية تاعنا هكا، ونحطوا الجهة السفليه هكا parce que تجي هكا البنات. شوفوا حردة الابط كيفاه تجي هكا، تجي هكا. قلت لكم grande taille. شوفوا انا واش نروح ندير اليدين تاعي البنات. نحط اليدين تاعي هنا، شوفوا نروح ندير اليدين. شوفوا نروحوا لماكينه الخياطة. شوفوا لما تروحوا نخيطوا ربع مع بعض. شوفوا البنات نحكم الرقبة تاعي. نحكم la doublure، نبداو من دوران الرقبة من اللور، من الخلف، وبعد نروحو للامام. شوفوا البنات، البنات بعد ما كملت الجبة تاعي نروح ندير لها هاد الوريدات هنا في الوسط برك، حبيتها simple البنات. شوفوا واش درت لها في الوسط، pas plus، ما نزيدلهاش فوق هذو. هاي الجبة تاعنا بعد ما كملناها البنات. شوفوا اليدين تاعها هاهم، شوفوا جات ما شاء الله البنات. شوفوا ها. هذه 2XL البنات، هذه الجبة 2XL.